فبكل سرور، بيقول القديس بولس، بكل سرور أفتخر بضعفاتي لكي تحل علي قوة المسيح. قوة المسيح يعني قوة القائم من بين الأموات، قوة معطي الحياة، قوة إله الوعود، صاحب العهود، حافظ الوعود والعهود. لما بيجي شخص بيقول لك أنا ضعيف ولكن قوتي بإلهي، كتير خاف منه، لأنك رح تشوف مجد إلهه بهذا الضعيف، وانت شو ما كان عندك تفنى. الكتاب المقدس مليء بالآيات اللي بيحكي لك كيف الرب الإله بيبطل حكمة الحكماء واللي بيقولوا عنهم جهلاء، هدول بيشتغل فيهم، وبيبطل قوة الأقوياء. وين ما بتشوف في ضعف جسدي، طبعا مو الضعف الروحي، نحن عم نحكي عن الضعيف اللي لا حول ولا قوة، بإمكانات معينة، باسم عائلة معينة، بإمكانات مادية معينة، ضعيف هو ما بيطلع بإيده. هون بتشوف معجزة حقيقية للرب الإله بحياة هذا الشخص.